داخل مستشفى العباسية للأمراض النفسية والعقلية. صورنا هذا المحتوى بدون علم المريض ولا الدكتور، فأهلا بيك في عالم المجانين أو العقلية. محدش عارف مين فينا المجنون. حمادة الحلو 20 سنة خبير علاقات عاطفية عن خبرة 3 خوازيق و7 بلوك و8 انفريند. هيكلمنا النهاردة عن ازاي اتعافى من علاقة حب سامة. ازيك يا حمادة؟ طيب اول سؤال معانا بيقول ازاي اتعافيت من علاقة حب سامة؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ ماشي، بعيدا عن اللي انت بتعمله ده، السؤال التاني، ايه رأيك في علاقة الريباوند؟ انا البت اللي انا كنت اعرفها كان لها علاقه بالباوند فعلا، كانت كلبة فلوس. تعرف عشان تجيبها من لها. بما ان هي كلبة فلوس وكده، يعني امتى عرفت ان ده ريد فلاج في العلاقة؟ قصدك العلم الاحمر؟ علم احمر؟ هو العلم الاحمر ده. بص انا ما اعرفش احمر غير حاجتين: الاهل بيلبس احمر، ومنطقه في البنت اللي انا كنت اعرفها لا داعي لذكرها، او بمعنى صح. ايه رد فعلك بعد حب 3 سنين وفي الاخر قالت لك انت زي اخوي؟ اهم حاجه ثقتك في الاجابه، وانا بكل ثقه قلت لها انا مش عايز اخش الجيش. طب ايه رأيك في موضوع الديت؟ هجري ولا ميلادي؟ السؤال الاهم بقى بيقول ازاي اتخطيت اعراض انسحاب العلاقة الانفصالية دي؟ انت هتصحى من النوم بدري وتفضل تجري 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 لحد ما تروح عند واحد بتاع طعميه، تجيب الطعميه السخنه تاكلها وتنام. ايه هي انواع الحب بالنسبة لك؟ حب طرف وحب من طرف. مش فاهم. اضرب الطرفين في الوسطين وانقل الحب بإشارة مخالفة. طيب يا استاذ الحلو، في سؤال مهم بيقول ازاي تتخزوق بشياكة؟ اول ما تحس ان انت تتخزوق تلبس لبسك الجميل، برفانك، تبقى شياكة وتمام. واول لما تتخزوق يبقى انت كده اتخزوقت بالشياكة. ازاي تموف اون في 3 دقايق؟ رجع لها. والله شفت السؤال اللي بعده بيقول لك بقى ازاي ما ترجعش لنفس الغلط تاني؟ تاني بقى دكتورة، قول تالت عاشر نال الحب يا امير. لو خزوقتك تعمل ايه؟ اكشف. اكشف على ايه؟ اكشف على سلامتك النفسية. طيب السؤال الذي وقف له جميع الشعب المصري بيقول ماذا لو عاد معتذرا؟ بص انت لو معاك كوباية لبن وقعت منك على الارض، هل ينفع ان انت تشربها من على الارض تاني؟ لا طبعا. بس ينفع ازاي بقى تعمل كده؟ بعد انتهاء العلاقة تحب تسمع اغاني ايه؟ راب. اشمعنى راب؟ بيحطوا الواحدة في مكانها الطبيعي، بيعاملوها كبيتش. بيتش دي ترجمتها مش شاطئ، بيتش دي يعني ازاي تعرف انها بتخونك؟ مش هتعرف انها بتخونك غير لما تسيب. طالما سابتك يبقى هي كانت بتخونك. طب ازاي بقى انت تخونها من غير ما هي تعرف؟ قول لها انك بتخونها. طيب في مثل مصري شعبي اصيل بيقول بصلة المحب خروف. هل فعلا بصلة المحب خروف؟ مفيش خروف غيرك في العلاقة. اخر سؤال معانا بيقول هل النهايات لازم تبقى اخلاق؟ فعلا النهايات دي اخلاق، ولازم نحترم بعض، لان العلاقة بتعرفك ان الشخصية اللي قدامك ديت كانت شخصية بنت. استاذ حماده بس استاذ حماده، احنا برنامج محترم يا استاذ حماده، عيب. هي بنت بس ما ينفعش نقول. انا كويس اهو بقى يا دكتور، اكتب لي بقى على خروج. طبعا هكتب لك على خروج يا استاذ حماده. حسين 150 فولت بقى. شكرا يا استاذ حماده.